حسابكم ماشي تروحوا لل pont وين الاخر وال courant تهبطوا للبر. نعاون به جيت نعاونو هكا. راه خونا هذا ملي كنا صغار، ملي تربينا هنايا حنايا في البحر. عندي قريب 20 سنة. حسابكم ماشي تروحوا لل pont وين الاخر وال courant تهبطوا للبر. إيه ما باش ديروا حسابكم من المغرب. ايه معليش انا عطيت لك، احنا انا من البارح في البحر. هذا ال pont اللي راح فيه. هادو ما حبطناهم على حساب ال courant. لا البارح كان تخرج، كان تخرج. واليوم علينا مع الصباح، واليوم من البارح في الليل يتدخل. شوف راك شوف هاد الزوج هادو درناهم على تخرج، وهاد الزوج هادو ما درناهم على الدخل. صافي انت تعاود تهبط هكا الفوق. مثلا هاي كان درناهم في الفوق باش ديروا حسابكم هكا، وان شاء الله كما يقول لك نلقاوها ان شاء الله. هذا خونا هكا خويا، هذه معلومة باش ما هكا خويا وما يشغل. والبحر تنقع البارح او تنقع اليوم. احنا ذا وين دخلنا، احنا ذا وين دخلنا البحر وقع البارح، ان شاء الله تلقاوه هكا خويا. ايه هذه معلومة، احنا بحرية وكنا هذا وين دخلنا من البحر، وعلى بالنا حنايا ال courant واش وين تدي وين ما تديش، باش هما ما يروحوا لل point وين plongea السيد، وان شاء الله يلقاوه. ال courant تدخل، هو البارح كان تخرج، هما فوق يحوسوا يروحوا يخرجوا لبرا ما يروحوش للداخل، وهي راهي فرك ال courant تدخل، يسمى يهبطوا للبر ما يطلعوش لبرا، يسمى باش هما يديروا حسابهم ماشي يروحوا لل point ويقعدوا يخدموا برا ويخلوا البر. وال courant راهي من البارح في الليل كي دخلوا هما دارت ال courant، هذه courant خطره تخرج خطره تدخل، يسمى باش هما يهبطوا للبر يحوسوا. في البحر عندي قريب 20 سنة. الله يبارك فيك اختي. هكا اليوم راك كما نقولوا راك تسي تعاون، نعاون به جيت نعاونو. حنا ماشي شرط، ماشي شرط غير هو، حنا شحال من خطره نلقاو هكا اللي كاضا فوق الماء ولا نعيطوا la marine كما يقول لك، هذه من باب الانسانية. قلت لهم باللي الماء تنقع، الماء تنقع البارح، حنا ذا وين دخلنا من البحر par rapport الماء كيف كان خضر البارح واليوم راه زرق، وان شاء الله يلقاوه. حنا نطلبوا من ربي ان شاء الله يلقاوه، كما يقول لك امر الله هذا، ها وشهداء كما يقول لك شاهد ان شاء الله بربي. هكا راه خونا هذا ملي كنا صغار، ملي تربينا هنايا حنايا، وان شاء الله يلقاوه هكا اختي، وربي يعاونكم خويا. موقع الإلكتروني إيكو تيفي.